عسلامتكم الناس الكل، اهلا وسهلا، مرحبا بكم. صباح الخير الناس الكل اللي تابعوا فينا. صباح خير تونس، صباح خير الجزائر، صباح خير ليبيا. علاش؟ خاطر انتم قاعدين تتابعوا فينا، يوصلونا برشا messages من عندكم انتم، وان شاء الله bientôt نوصلوا ونجيو بحذاكم. صباح خير المغرب زاده. Certainement، سامح المغرب الكل. Donc ايمن، كيما كل يوم توا normalement استانسوا بينا، عندنا les bons deals على ميركادو تي في، l'émission اللي استانستوا بها كل يوم، فيها les bons plans في الكوجينه، في ال mode، décoration، beauté، sport، كل ما يهم كبار وصغار، نساء وحتى زاد رجال. خلينا ما نضيعوش الوقت ايمن ونبداو tout de suite ب les deals نتاع اليوم. يلا بدينا. في ال rubrique كوجينه نتاع اليوم عندنا un produit باش يسهل علينا قصان الخضرة والغلة زاده، واليوم V5 de la marque Börner. نفكروا اللي la marque Börner c'est une marque allemande avec la garantie allemande. وتوا معنا شيف دالي باش يورينا شنو تعمل هال mandoline هذيا، وباش نشوفوا زاده مع بعضنا ال démonstration. Voilà، donc هذه هي ميسة ال mandoline نتاعنا. اول حاجة باش نبداو بال lame الاولى اللي donc ساعة شيف هي تقص الخضرة بطرق مختلفة. Oui. خلينا نفسروا معناها شنو ما الطرق اللي نجموا نقصوا بها الخضرة. نقصوا برشا انواع نتاع قصة، باش نقصوا حاجات des rondelles يبداو مدورين، فما زاد كيف كيف الشيبس يبداو من الكبيرة حتى للجيدة بالكل. كيف كيف باش نقصوا الفريت نتاعنا يبداو مقصوصين زاد كيف كيف بالطول. كيف كيف نجموا نقصوا بها السلطة التونسية اللي هي حاجات مربعات. Donc généralement القصات اللي المراة التونسية ولا المسيو في الدار يبداو حايرين فيهم، يحبوا يجيبوا قصة ساعة ساعة قد كي يبدا un peu méticuleux كيما انا par exemple في الكوجينه، نقعدوا حايرين بالماكينه نتاعنا ال Börner mandoline V5 اللي نذكركم تلقاو عنا في site ميركادو.tn في rubrique ميركادو تي في، تلقاو الماكينة Börner هذه اللي فيها يا شيف 3 lames déjà و une autre lame offerte. Oui. ونزيدك زاده à part les lames، donc en tout pour tout عندنا 4 lames والماكينه، وعندنا ال bol زاده. ال bol هذايا donc زاده كيف كيف comme accessoire ينجم تركب عليه شيف، ورينا كيفاش تركب عليه ال mandoline باش هكاكا نسهلوا القصة وتهبط directement الخضرة نتاعنا في وسط ال bol. في وسط ال bol. اما احنا شيف اليوم ماناش نستعملوا ال bol، هكاكا نوريو للي يتفرجوا فينا القصة كيفاش تهبط directement على ال planche. Donc انا اول حاجة نجم نقولها واول حاجة نخافوا منها احنا النساء في الكوجينه ان نجرحوا صوابعنا. Donc par rapport à la sécurité، معناها احكي لنا par rapport à la sécurité. Voilà، donc ما يسهل ال mandoline نتاعنا كيما قاعد تشوف، donc فيها 4 épaisseurs، donc وعندنا زاد كيف كيف les 5 tiges هذوما اللي نحطوا فيهم كعبه الطماطم ولا البصل ولا اللي هو باش يتقص، مانيش باش نمسوا حتى شيء بيدينا. Donc هذاك علاش لان ما نجموش مانيش باش ننجحوا ليدينا لحد شيء. باش نبداو بكعيبه طماطم. Donc باش نركبوا كعبه الطماطم نتاعنا هوني في ال support، فما 5 tiges، وباش نبداو في القصة نتاعنا. Donc عندنا 4 épaisseurs كيما قاعدين نشوفوا فيهم من الصغير حتى للكبير. Donc اول حاجة باش نبداو احنا بالكبير، اكبر حاجة. Donc كيفاش شاف نعملوا ال réglage نتاع ال lame؟ Voilà، donc عندنا ال bouton noir هذايا اللي هو باش نركبوا فيه ال lame نتاعنا. Donc ساهل ننزلوا على ال bouton noir هذايا، وعندنا deux flèches كيما قاعد تشوف ميسا، deux flèches لازمهم يكونوا مقابلين les deux flèches اللي موجودين في ال mandoline. Hop، وبالتك نسمع اللي ال lame نتاعنا ركبت شدت بلاصتها. Voilà، donc باش نبداو بال épaisseur الاولاني اللي هو rondelle تبدا خشينه شوية. Donc باش نشدوا ال tige نتاعنا. C'est bon دالي ترا وريني. هذايا القصة الاولى الخشينه بالكل. خشينه بالكل. باهي، des rondelles نستعملوها في السلاطه هذه par exemple. باهي، وبعد نقصوا شوية l'épaisseur اللي من بعده اللي هذايا ال deuxième كيف كيف. C'est bon دالي ترا هذايا اللي اقل منه شوية. Donc عندنا هذه الاولى شايف، حط لنا الثانية. هذايا الثانية. وكيف كيف نقص دالي، نقصوا توا الثالثة. C'est bon كيما تشوف ميسا اجود بالكدا بالكدا، اجود بالكدا بالكدا حتى فين نوصلوا قصة ال carpaccio. Voilà. اللي هي قولك ايمن ما يظهر شيء ايمن كعبه الطماطم. هذه كعبه الطماطم جويده بالكدا بالكدا. Voilà، انت عاد جوك ال carpaccio ايمن. Donc chef دالي ماذا بيا نشوفوا القصة الثانية، et surtout احنا on est un peuple consommateur نتاع فريت، نحبوا احنا نحبوا برشا الفريت. توا باش ناخذوا ال lame اللي من بعده اللي هو 3.5 ملم اللي باش نعملوا فيه الفريت اللي تبدا جويده. كالعادة ناخذوا كعبه بطاطا الخضرة. Voilà، نحطوها في ال support. Donc وري بربي دالي ترى اقلب الكعبة هكا خلي يشوفوا كيفاش موجودة في ال support voilà موجودة فك ال cinq tiges هذوكم ايمن. وتوا مش نبداو نقصوا. donc هذايا قصة الفريت الجيدة وجويده بالكدا بالكدا يا شيف تجي تتقرمش. تتقرمش شوي en julienne voilà. باهي donc القصة الجيدة هذه اسمها en julienne هكا en julienne. اذا كان زاد كيف كيف نجموا نكبروا ال lame نتاعنا، ناخذوا lame 7 ملم voilà. كان نحبوا الفريت الخشينه، الفريت اللي اخشن شوية بنينه هذيك oui. وكيف كيف نقصوا الفريت نتاعنا. هيا كعبه الفريت voilà ميس اخشن بالكدا بالكدا. donc chef توا باش نستعملوا ال lame الكبيرة بالكل اللي هي 10 ملم وباش نشوفوا كيفاش نجموا نقصوا بها forme معناها en cube en cube، وزيد نجموا زيد نقصوا بها اكبر من اللي عملناها الاولى. donc كيف كيف باش ناخذوا كعبه بطاطا ركبوها في ال tige نتاعنا ونقصوا كما تشوف ميسة. هذه نتاع مصري chef. donc نشوفوا اللي بنفس ال produit il suffit باش نبدلوا les lames وعندنا les 3 dimensions هذوما كيف كيف. راهو هذايا احنا جربنا بكعبه بطاطا mais راهو c'est valable لاي نوع نتاع خضرة نجموا نعملوا به برشا حاجات. قعدت حاجة بركة شيف نحب نعرفها، ورينا كيفاش نقصوا en cube. باهي donc ساهل برشا. باش نركبوا كعبه البصل في ال support نتاعنا. شوف ايمن شنو نعمل المرة الاولى donc هكا، المرة الثانية هكا. نشوفوا اللي كعبه البصل ولات مقصوصة، تبدا مقصوصة en cube. ال mandoline V5 Powerline Starter تلقاوها في ميركادو.tn ب 99 دينار اكاهو، وعندكم معاها une lame 10 ملم cadeau. ال mandoline V5 Powerline Starter معاها bol ovale و lame 10 ملم cadeau، موجود على ميركادو.tn ب 105 دينارات اكاهو. donc voilà انتم اللي قاعدين تفرجوا فينا الكل توا ما عليكم كان تدخلوا على www.mercado.tn في ال rubrique ميركادو تي في تلقاو ال mandoline Borner V5، c'est une marque allemande كيما قلت لكم، فيها 3 couleurs، l'orangé الابيض والا الاحمر.